معاه جوارحة هاي الجمرة في الليالي المنورة لا تشهد عن جنونها من مدريدة وخدام النجوم خليلة هارب مع بقلبها أحلى الفيلة ويلة ولد الجنوب لحريته مسكوها بيدين محجرة وحب يردوه عبد مجموع ليعيش حر بالأسوار والأبراج العالية ولا يسكتوه يرغب الظل ما يبغيه عالي ما يحب اللي يتعالى عليه وعارف الحر حر واللي اختار يكون مع الطيور يتحمل ويقاوم الريح ما نام في سجون وعذاب صافي هو جبل بالصوت العالي في وقت فيه الشعب راضي وما عاد يطاول السكوت مظلوم بيحب يتقيد بخيوط هو اللي بنى تونس بحجارة وكرم كل من دخل داره وقام وانتقض وانفض من على صدره لمدناره وصرخ صرخه وكشف المخبي واسراره ما عاش في البلاد كان الحاكم كباره وما صح اللي قال ما يعيش فيها اللي خانه عاش سجن خوانه وتفات رجاله ولمن كلا كسره ولمن خذا بثاره ليش يتحاسب بدون الغلط واللي ناظر غبرت وغبرت معاه خباره اللي نكتب بشوق لتونس وحتى القلب ما فتح باره نكتب متوحش الرمله والواحه وريحه التمره الفواحه متوحش ياما واللمه هاتوا الحصان ولا جمل خلي نكمل هالمسافه الباقيه عذبوني في المنافي وعلينا مثالي شاهده لقفت الحجاره وفشيت غلي في الجنود الظالمه وتساوت وسقطت قبل ما ينور ياسمين